اسمع من امثال وكلام، اسمع مني عن الاحلام. بعد ما تسمع عاوزك تحلم، تحلم صاحي ولما تنام. واعمل جهدك اتعب حقق كل احلامك بلا اوهام. ربك خلق الدنيا بحلقة بكل ما فيها في ست ايام. احلم واحلم واحلم اكتر بوعى حلمك يبقى كابوس. احلم قبل الحلم ما يغلى لو فاكر حلمك بفلوس. احلم واعمل واصبر واسأل مهما كان الحلم بعيد. راح يجي يوم وتحقق حلمك نحلم على قدك. خلي الحلم ملوش حدود. اوعى حلمك بس يشدك يبعد بيك عن كل وجود. في اللي بيرضى ضل موجود ويعيش ولا بيهمه الامر. واللي بيحلم بالمفروض بس ملوش على حلمه الصبر. واللي يصر يحقق حلمه حتى ولو ينحط في الصخر. في اللي حلمه ابتدى بسجارة كلنا عارفين ده بيحشيها. يقعد يحلم بس خسارة يخلص حلمه ما يطفيها. في اللي بيحلم يبني عمر. واللي في حلمه نفسه يهد. واللي في حلمه عامل عنتر. واللي يخاف من حلمه بجد. عجزت كبرت انا لسه صغير. لا انا ست ما تحلم انت. اصلي ضعيف واكيد مش هقدر. سيبني في حالي ما عنديش وصفه. حاجات بنقولها ولا مفكر. وحاجات خايفه كلها وانا لو هتحاول مره تجرب احلامك هتشوف دلعين. احلم صاحي واحلم نايم. احلم في كلتا الحالتين. كنت تصدق حديدة بالتغيير. بدأ الحلم وفكرة جديدة. ليه ما يكون لك نحو طير. لو حد كان قالك من 100 سنة أو حتى 200 في شيء اسمه الطيارة زي العصفورة بجناحين. كنت سافر بيك وانت وعيلتك فيها قاعدين. قالوا الناس مجنون ردوا قال لا انتوا العاقلين. الحقيقة هو العاقل الأكبر هي المجانين. اللي عملها يفرق ايه عنك عن السمعين. كان واحد زيك يعني ملوش أربع رجلين. أو عين واحدة في وسط دماغه أو فوق راسه فيها أرجلين. فرق واحد ما كانش كتير. في اللي بيحلم يلعب كوره في تريكه يقفل ماتش. ومصطفى من